راني نخدم، على بالك راني نخدم ولا ما بالك؟ راني نخدم، انا نخدم على اسراء. انا دراهم كي نكتبهم كما قال لك نستحفظوا من التبذير، ماشي مليح، ربي ما يبغيش تبذير. اي بصح اسراء كي نجيبها غادي تخلعوا، غادي ما تامنوش. اي غادي ما تامنوش، غادي شوف نزيخها، تقول لها دراهمك هادو، دراهمك انا نخدم بيهم، دراهم لي اسراء بنتي. انا عندي غير ديك البنت نقطع روحي اللي خاطرها، نقطع روحي. اسراء شوفي الفلفله، شوفي، غادي تشوفي، تفرج، غادي شوفي الدراهم هادو نخدم بيهم ليك ان شاء الله. نزيخك بنتي، يا نزيخك نزيخك، ما خلي لك حاجة في قلبك، ما خليها لك déjà حاجة ما خليتها لك في قلبك. هيا اسراء بنتي شوفي ورا يخدم، ها هي على بالها وراني نخدم، خبرتها. هي غادي نزيخ بنتي، غادي نقلبك قليب. اسراء بنتي، حاجة اللي في قلبك نشريها لبنتي. أنا نخدم على خاطري، أنا 50,000 وهو 100,000. الحياة صارت مترفحة، ماهيش حاذقة. هذا وين الخدمة؟ هذا وين بقى من خدمة، يخدم على خاطري. اه هي 50,000 وانا 100,000. تاعي 100,000. ايوا يقولوا نموت عليكم mes amis. نموت عليكم نظام. بنتي راهي عندهم، طلعت عليهم، هي ما خصك والو، موت عليك بنتي.